إلهي إن من تلف بك غير مجود ومن لاذ بك غير مخذول ومن أقبلت عليه غير مملوك إلهي إن من انتج بك لمستنيب وإن من ارتسم بك لمستجيب وقد لدت بك يا إلهي فلا تخيب ذني من رحمتك ولا تعجبني عن رأفتك إلهي أقم لي في أهل ولايتك مقاما رج الزيادة من محبتك إلهي وألمني ولن بذكرك إلى ذكرك مهمتي في روح لجاه أسمائك ومهل قدسك إلهي بك عليك إلا ألهبتني بمحل أهل طاعتك والمثل الصالح من مرضاتك فإني لا أقدر لنفسي دفعا ولا أملك لها نفعا.